أنا أذكر في الباكستان زرت الشيخ إلياس القادر عنده قرابة 10 ملايين طالب، قرابة 10 ملايين طالب. لما دخلنا بيته وقعدنا عنده قام هو يخدم الضيوف بنفسه. سمعان أبو حفظ والله تقول له الحفظ قوم أنت خدوم الشيخ وأنت قاعد امبراطور قوم أنت تتحرك. والله قام بنفسه، عنده قرابة 10 ملايين طالب وقام بنفسه وهو يصب الطعام هكذا بيده القدر وكيف جاي يقوم يصب. الله هذا انتهى صحن يصب له يلا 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 لا إله إلا الله. يخافون عليه من أعداء الإسلام لأنه أرادوا أن يغتالوه عدة مرات، قتلوا عدة من طلابه لأنه كل زي واحد. نعم زي في اللحية وفي العمامة كله زي واحد، فيظنون هذا الشيخ إلياس قوسه يطلع مو هو، فيخافون عليه، فعليه حراسة وترتيبات مثل الملك. فلما دخلنا في سيدي من مكان وأجهزة أمنية وسراديب كنا نظن والله حندخل مكان شو سيدي وعرش وكذا. والله يا أبا حفص لما وصلنا إليه بعد هذا الدخول والتفتيشات والأجهزة دخلنا غرفة فوجدنا رجلا عمريا كسيدنا عمر الخطاب رضي الله عنه جالسا على الحصير على الأرض يلبس قميصا هكذا من غير كي، نعم كل تواضع، وهكذا يحمي رأسه تواضعا وانكسارا لله، ويتكلم ويبكي خضوع أدب. لا إله إلا الله. هذه زيارة تبقى معك. هذه زيارة منذ 13 عاما إلى الآن أذكرها كأنه أمامي. والله يا جماعة أداب تستفيد من صحبة زيارة الأولياء وهو يقوم وهو يخدم. الله أكبر الله أكبر. عندما تمشي سيارته في كراتشي المسلمون يخرجون من محلاتهم ويقفون إجلالا له. له سيارة مصفحة هي ضد الرصاص يركبون فيها ننظر من النوافذ هكذا. الأمة كلها تقوم إجلالا له، ذل وانكسار. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. لما كنا في بيت أحد تلامذتي هذا قال أبو كامران، نعم جاءت بنت تسلم عليه، بنت صغيرة يعني عمرها 5 سنوات تقريبا، وهي إلى السواد أقرب. والله ما نظر إليها، والله ما نظر إليها. وين الفلتة اللي احنا أصيب بها بعض الطلاب.